شنو هما les cadeaux اللي كيعجبوا الولاد في المناسبات؟ واش الولاد كيبغيو غير الساعات و les parfums؟ الجواب غادي يصدمكم. ال cadeau رقم واحد شي حاجة اللي فيها معنى، ماشي شي رسالة مكتوبة بخط يديك، mais شي C220 en portineuf AMG، شي ساعة كلاسيكيه، بحال Patek Philippe Nautilus، زوينه، دايرة شي 3 مليون، زوينة وكدوم وفيما كيشوفها كيتفكرك. ولا شي حاجة تقنية بسيطه، ماشي سماعات، ماشي power bank، شي Yamaha Ténéré 700، ذات استعمال يومي يبقى يتفكرك بها. ودابا شنو ما كيعجبش اغلب الاولاد؟ هو cadeau غالي بلا معنى، شي cadeau اللي ما داخلش في الشخصية ديالو، ولا cadeau تشري غير باش تسمى راك خديتي cadeau. الاولاد ما كيبغيوش cadeau غالي، mais كيبغيو يحسوا بالاهتمام. ماشي الثمن هو اللي كيعجب ولكن النيه. شنو هو احسن cadeau خديتي ولا عطيتي في شي مناسبه؟